السلام عليكم ومرحبا بكم خياتي في فيديو جديد لنهار اليوم. قبل ما نبداو الفيديو تاعنا صلوا على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. صلوا عليه البنات، عليه افضل الصلاة والسلام، هكذا تربحوا حسنات وتربحوني معكم حسنات. اليوم جيت نجاوب على بعض الفضوليات اللي وصلوا حتى لدرجة خياتي جاوني حتى الواتساب يحوسوا يعرفوا قناة حسنه، est-ce que قناة حسنه جابت شرات بها سكنه ولا واش دارت بها؟ قالت لك سلام وعليكم السلام، واش راكي ça va؟ قالت لي اختي بغيت نسقسيك، انا حسبت بغات تسقسيني فيما يخص البيع والشراء تاع القنوات. قلت لها تفضلي مرحبا بك. قالت لي انت شريتي قناة حسنه؟ قلت لها اتستر على هذا الجواب، علاش راك تحوسي؟ قالت لي غير بغيت نعرف est-ce que قناة حسنه اللي شرات بها السكنة، يعني باعتها وشرات بها السكنة. شتي اختي راهم يتاجروا بينا، ولا شتي اختي راهم شغل بغات ترد اللوم على حسنه علاش باعت قناتها وشرات السكنة. درك نجاوبكم خياتي ونقلع لكم الفضول تاعكم هذه تاع حسنه باعت قناتها وشرات سكنه، زينب باعت قناتها وشرات فيلا، اكدوا لي عليها. درك هنايا نبردكم كامل ونرد عليكم على الفضوليات من هذا المنبر. نقول لك اختي شوفي، انا نجاوبكم بطريقتي. نقول لك اختي من هذا المنبر واش من عام رانا؟ جاوبيني في les commentaires، parce que ثاني لقيت هذا التعليق في les commentaires بزاف. جاوبيني واش من عام رانا؟ رانا في 2025، انا في 2025، ياك مانيش غالطه؟ ما راناش في 2010 وانا حاسبه روحي في 2025. كيفاش في 2025 نقعد انايا نشوف الحسنة شحال باعت قناتها، نشوف الزينب كي باعت قناتها وشرات فيلا، نشوف الفلانه، نشوف العلانه كيف سيقت دارها، نشوف الاخرى كيف دارت، الاخرى راحت هاي خرجت هاي دارت vlog، كيفاش طيبت المسكوتشه لولادها، هي طيبتها وانا ما طيبتهاش، كيفاش سيقت دارها، هي سيقتها وانا قاعدة نتفرج عليها. ما زلتوا في 2025 تخمو كيما هكا؟ قسما بالله غير يعجز اللسان عن التعبير، والله غير يعجز اللسان عن التعبير. لحنا في 2025 وانا نقارع، نقعد نقرعج غير على الناس شا داروا وشا ما داروش في حياتهم وناس يا حياتي. في les commentaires يقولوا لها بعد ما بدلت السكنة، في les commentaires يقولوا لها حسنه طلقتي، حسنه الا طلقتي قولي لنا. من نيتك اختي تحوس عليها الا طلقت ولا لا؟ البيت دخلي لها في حياتها الخاصة. c'est vrai هما شاركوا معاكم حياتهم الخاصة وداروا روتينات وداروا وصفات وداروا هذوك الامور وداروا تنظيف وداروا، بصح انتم كامل من هذوك الصوالح اللي استفدتوا منهم تحوسوا مركزين لهم غير نتوما بارطاجيتو معنا من حياتكم الخاصة. اختي دي الافادة، رانا في 2025، دير اللي تخرج عليك، دير اللي تفيدك، دير اللي انت تحسي روحك باللي استفدتي منها. بصح باش نخلي وليداتي انا مثلا، كاين بعض الاخوات اللي الله يهديهم H24 حكمت لي تليفون وطالعه هابطة في اليوتيوب وتشوف هذه طلقت وكارولين تزوجت بربيبها والاخرى قالت هكا وديك كلاشت ذيك وديك دارت هكا وديك منا، غير في التفيش، يعني غير في الحاجة اللي ما تفيدكمش كامل، وناسين رواحكم وناسين وليداتكم وناسين رجالتكم، سامحين فيهم كيما نقولوا كاع، ماشي كاع، بعض الاخوات. يعني نقول لك من هذا المنبر قفزي وروحي ديري كيما دارت حسنه وشري انت ثاني سكنه. اشتركي تقارعي وكراكم تقولوا حسنه باعت قناتها وشرات سكنه. الحمد لله لقات قناتها اللي باعتها وشرات سكنه، وما راحش تسلفت عليك ولا تسلفت على واحدة اخرى ولا حطت نيفها ودات دراهم من عند كاش واحد ويقعد كاع العام يسالها. Normalement راكم كبارات خياتي وواعيات، normalement انتوما تحاولوا كيف ديروا تسطروا حياتكم وديروا نتوما ثاني مشاريع كيما راهم يديروا الناس وديروا وتوصلوا كيما راهم واصلين. ماشي نقعد انايا نشوف في حسنه، نشوف في حسنه كي باعت سكنتها ولا طلقت ولا دارت ولا، ومن هذا المنبر نقول لها الله يعطيك الصحة ويمنيك والله يقاويك والله كيما قال لك يزيدك اكثر واكثر، parce que علاه راهي تتعب، راهي في 5 سنين وهي في اليوتيوب، 5 سنين ولا 6 سنين وهي في اليوتيوب. ملي بديت نشا انا حسنه في اليوتيوب وزين في اليوتيوب، وانتم قاعدين تتفرجوا عليهم. اتفرجي عليها اختي، ماشي ما تتفرجيش، بس حاولي حتى انت ديري بصمة في حياتك. هي دارت البصمة في حياتها وفتحت القناة ونعرفت وكبرتها ودارت الاشهارات وخلصت منها، والله يزيدها وكما قال لك ويمنيها. وانت يا قعدي كاع العام انت تراقبي في حسنه وفي زينب وفي فلانه وفي علانه اللي دارت واللي ما دارتش واللي عملت واللي ما عملتش، والناس يا حياتك. انا هكا شوفوا كي نزعف نولي نهضر كيما سامية، نولي نهضر كيما سامية مع السكريه هذيك وهرانيه وهي مع السكر ما على باليش. لا لا خياتي نضحك معكم برك، انا نحاول ننصحكم بالتي هي احسن. تسمى اختي انتيا اللي راكي قاعدة كاع العام وانتي تطلعي وتهبطي في اليوتيوب وما درتي والو، رانا في 2025، سمحي لي من هذا المنبر. قولوا لي واش ندير خياتي؟ قلتوا لي القنوات كاين اللي رجالتهم ما خلاوهمش يفتحوا قنوات. صح سيدي ما تفتحيش قناة، حاولي ديري مشروع من دارك، خبزي المطلوع، ديري خبز كيقولوا له الكاطو تاع الطورنو هذاك. صنعي حلويات، ديري فتلي بركوكس وبيعي، ديري مسمن وبيعي، ديري الحاجة اللي انت تعرفي لها والحاجة اللي تقدري ديريها من دارك. ما قدرتيش كاع لهادو صوالح خياتي، انا كنت نربي الاطفال من قبل ما نبدا في هذا ال métier، كنت نربي الاطفال في الدار، كنت نحكم كيما نحكمش نحكم 6 اطفال، يعني 6 اطفال. تخيلوا نتوما 6 اطفال ضربوها في 700 الف، كنت نطلع 4 ملايين 5 ملايين من داري وانا قاعدة في داري نحكمهم. غير période تاع اللي يكونوا نسا يخدموا فيها، انا اللي حاكمه الدراري من موراها. وكانوا الحمد لله السمعة تاعي سابقتني وكانوا يديروا فيا ثقه، كانت تجيب تحط لي وليدها وتروح مهنيه. كنت نشد الدراري كاع، خدمت هذه الخدمة قريب عامين وانا نخدم فيها، نحكم الدراري كيما قالك نتهلا فيهم بلا ما جا والديهم. كل شيء تجيبوه لهم، كي تجي قيس الفطور تجي تديه تفطروا، وقيس الوحدة تعاود تجيبوا لي. l'essentiel الوقت تاع الخدمة تاعها تديه وتجيبوا لي، وكي تخرج من الخدمة دهم تجي تديه. انا كنت مطلعه نهاري وهي مطلعه نهارها ومهنيه من جهة وليداتها. تسمى راهي كاين بزاف خدايم اللي تقدروا تخدموهم من دياركم وما تقعدوش كاع العام نتوما تضيعوا في وقتكم في اليوتيوب طالعين وهابطين. هذه حاجه. ثاني حاجة خياتي، اللي راكم تحوسوا تعرفوا قناة حسنه شحال جابت، انا عندي فكرة شحال جابت قناة حسنه وما نقدرش نقول parce que علاه، هذه خصوصيتها هي، مادام هي ما قالتش انا ما نقولش، بصح نعطيكم بالتقريب. قسما بالله العلي العظيم، قناة حسنه وقناة زينب ما تشري سكنه، سومه تاع قنواتهم ما تشريش سكنه، والله ما تشري حتى سكنه في الفوضاوي. اكدوا عليها وعاودوا، parce que علاه القنوات الكبار راهي سبق لي وقلت لكم القنوات الكبار ما راهمش يجيبوا ال prix. واحد الوقت فات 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 كانت تجيب، كاين قنوات مليونيه يوصلوا حتى ل 200 مليون، 200 مليون ماشي مليار. بصح على تالي دركا كلشي راه يبيع، كامل راهم دايرينها خدمه، غير اللي تجي تقول لك هاي اللي كان جبت نبيعها وراني رايح نفتح واحدة اخرى ونطلعها. تقريبا نقولوا القنوات راهم منهم وعليهم، ما همش يجيبوا ال prix كيما كانوا. القنوات اقل من 3 K، اقل من 10 K تقدري تدي فيها prix مليح، يفوت تفوت 10 K ما يجيبوش هذوك الاسعار الخيالية اللي راهم في رسالكم، impossible، مستحيل والله العلي العظيم. وما نبغيش نحلف فيها غير باش ناكد لكم وتسكتوا من هذيك الهضرة تاع حسنه بعتيها وشريتي سكنه، او دركا اي حاجة ديرها تسمى بدراهم اليوتيوب ولا كيفاش. حسنه ما باعتش سكنتها، قناتها ما تجيبش حق سكنه. اذا مثلا دراهم قناتها مع كانت طامة من قبل وشرات سكنه، هذيك حاجة واحدة اخرى. بصح قناة حسنه ما تجيبش قد سكنه، قناة حسنه ما تجيبش حتى قد سكنه في الفوضاوي، اللي يعرفوا الاسعار تاع القنوات في الفوضاوي. هذه هي خياتي. والفضول والله ما مليح، والله ما مليح الفضول. كيما وحده قالت لي في commentaire، شوفي زعفت منها، هي تبان انسانه مليحة بصح مش عارف كيف فاتها هذا ال commentaire. قالت لي كيفاش حنا قنواتنا نتعبوا عليهم ونكبروهم ومن بعد تجي نتيا وتدي فيهم الفايده. درك انت كي راك تروحي تشري من ال supérette ولا تشري من الحليب ولا تقول له شحال راك داي فايده، شحال راك داي فايده، زعما راك داي معنا فايده ياك، ما كان حق تعبو ما كان والو، تسمى غير هكا يشري. مثلا انايا نشري عليك القناة، نعطيك فيها مثلا سومتها نيشان، مثلا الا تجيب 5 نعطيك 5 ونقعد انايا تعبي باطل، تسمى انا نخدم لله في سبيل الله ما نديش 100,000 ولا 200,000 حق تعبي. شوفي اختي، الفايدة ما تتحاسبيش عليها، ما نتحاسبش عليها، حاسبيني نهار اللي ما نعطيكش ال prix نيشان في قناتك. ال prix تاع قناتك تديه تكوني انت مقتنعه، السلام عليكم، هذيك هي. انت واش راح نربح انا 100,000 200,000 300,000، يمكن ما دخلك هنايا هنا تحبس. هذه هي خياتي. واي وحده عندها قناة نقول لك ارواحي مرحبا وسهلا بك، الدار دارك كما قال لك. واللي ما عندهاش قناة راهي تحوس تفتح، فتحي اختي اليوتيوب كاع الا ما ربحتيش منه تقدري لا بغى خطره في العام وتنيطي منه، تنيطي تنيطي كيما واحد الاخوات راهم باعوا قنواتهم وقال لك نبيعوا قنواتنا على جال باش نشرو les affaires لولادنا. هاي لقات قناتها باش تشري les affaires، قالت لي وحده والله العلي العظيم مازال ما شريت لهم les affaires، قالت لي une fois تعطيهم لي من نروح نشري direct نشريهم les affaires لولادي ونشري لهم كسوه الدخلة. فرجت على روحها ولا ما فرجتش؟ هاي فرجت على روحها. تسمى انت اختي اللي راكي قاعدة ودايره يدك على خدك وتقارعي في الناس تعطيك ولا تقارعي الحسنة وتشوفي حسنه شدارت فلانه وطلقت وديك ذيك، روحي دبري على روحك، روحي فتحي ايميل اللي خلاك راجلك وبداي تقيسي فيه بالفيديو بالفيديو بالفيديو. العام الجاي هذا الوقت نتلاقاو هنا كاع الا ما طلعت لك شه. اما كاين واحد الاخوات من هذا المنبر نقول لهم شابو، قسما بالله غير راهم دايرين شهرية، والله الا راهم دايرين شهرية من شهر لشهر القناة زوج تبيعهم تديها. درك وحده قاعدة في دارها ودير مشروع وتخدم على روحها، انا من هذا المنبر نقول لك شابو، خدمي على روحك اختي، حتى واحد ما راه يعطيك. اللي راه يعطيك وراه يدير لك في جيبك، قول له الله يزيدك. وقت رانا فيه حتى واحد ما راه يحوس على الاخر، كل واحد راه يحوس على نفسه. انت راكي قاعدة في الدار وعندك وليدات، قافزي ديري ذاك الايميل وقعدي تخدمي عليه. كيما نجحت حسنه ونجحت زينب ونجحت انا ونجحت الاخرى والاخرى والاخرى، تنجحي حتى انتيا. parce que علاه كامل بدينا من الصفر وكنا ما نعرفوش، كنا ما نعرفوش نديرو مونتاج وما نعرفوش نصوروا، ولله الحمد طيحه ونوضح حتى تعلمنا. هذه هي خياتي، خليكم في رعاية الله وحفظه، سلام.